اجينا من الدوحة direct، وصلنا عند غيث، لقينا انه احنا لسه اجواء الدوحة شغالة عنده، عم بقص تذاكر الزلمة والناس عم تحضر هون. مبروك لسوريا ومبروك لفلسطين، الاثنين تأهلوا. افضل نتيجة كان ممكن نطلع فيها 0-0 والفريقين بتأهلوا. هون في طغيان جماهير سوري، وبس انا وسارة وعمور هنا. تحياتي سيدي، تحياتي. لازم نعمل زيه، لازم نعمل زيه، لازم نعمل. ها. احنا لسه في الدوحة، اقسم بالله والله لسه في الدوحة. فلسطين سوريا، فلسطين سوريا، فلسطين سوريا، فلسطين.